ازاي اتعرفتوا على بعض من اول؟ انا وبانا عاوزين القصه بجد ولا ضحك وهزار؟ نقول بجد. اول حاجه انا عارف اليسيا قبل بانا، لان انا كان عندي محل خضار كنت ببيع فيه بيض وخيار وفقوس وبيض ارانب ولبن بط وحاجات من دي في البلد اللي كان فيها بانا. الكلام ده بقى كتير. فكانت اليسيا بتحود مع المرضعه بنت الداده بتاعتها. ليه؟ لان كانت بانا بتشتغل في الغيط او في المطعم او في كده عشان ايه؟ تكفي بيتها، بس كانت وحيده. فالمهم ايه، انا كنت بهزر وبضحك مع اليسيا سبحان الله من عند ربنا كده على طول. فالمهم في يوم قلت لاريسا انت وحشه قوي بهزار كده، فهي زعلت راحت قالت لامها. كنت انا بشوف انا جاب بقى كده قعدنا يعني يعني ضحكنا وهزرنا وكده. فهي كانت شغاله في مطعم، كانت لازم تعدي مروحه منين؟ من عند المحل، وهي راجعه من عند المحل. انا بقى كنت بقى بره ايوه يا جميل عاوزين نيجي نطلب وديك يا جميل يا عسل. فالمهم حصل تعرف واتعرفنا. فالمهم بهانه كانت بتيجي تاخد منه خضار وفاكهه. مره عن مره اديتها شغل لحد ايه ما دينتها ب 5000 زرار. فقمت قال للحاج فرانكو زبلاوي ابوها لا اما هنكتب لا اما راح اشتكي بنتك. قال لك اكتب يا سويس. فهم بيسددوا الفلوس دلوقتي.